Recette كسكسي ديري اكسبريس صفاقسي بالمناني والسبارس، مفور حاضر باش يحضر في 4 دقائق وما يستحقش تفوير. نحضروا التقلية الصفاقسية متاعنا: كاس كبير زيت زيتونة وعليهم غرفتين فلفل مهروش وبصلتين كبار، نزيدوا عليهم كعبتين كبار فلفل و7 سنون ثوم. نفوحوا بمغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة كركم، مغرفة صغيرة فلفل أحمر. نخرجوا الفلفل متاعنا ونمرقوا بالماء الدافي. من بعد نحطوا كعبات المناني متاعنا يطيبوا في الصوص لمدة 15 دقيقة. بعد ما تحضر الصوص متاعنا نجموا نخبيوها في ال réfrigérateur ونستعملوها en mode batch cooking. احنا استنينا الصوص متاعنا تحضر. من بعد نكيلو دوزة كسكسي ديري اكسبريس ونسقيوها بدوزة ونص صوص تغلي. نحركوا الكسكسي متاعنا باش الحبات يتفرقوا على بعضهم، ومن بعد نغطيوه ونخليوه يرتاح لمدة 4 دقائق. كسكسي ديري اكسبريس بنين ويحضر في 4 دقائق محسوبين. صحة وبالشفي ليكم.